السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم حسن من زيكستون. قبل ما نبداو الفيديو ما تنساوش جيم سبسكرايب بارطاجيو مع صحابكم. على بركة الله. دونك في هذا الفيديو غنديرو لو لونغاج الجبريك. دونك ندير داكشي اللي درنا في الفيديو اللي قبل. بون اللي مازال ما شافوش عندكم ايسي البارتي غي افيشي لكم اللين. دونك شفنا اللونغاج الجبريك ديجا في داك الفيديو. دابا غنشوف غير لي روكيت نعاود لهم. بالنسبه لسميتو في الديسكريبشن غتلقاو سميتو اللين ديال البي دي اف اللي فيه هادشي اللي تنبريزونتي. دونك ايسي كتلقاو اللين ديال ملي تكليكيو في البي دي اف على يوتيوب غتمشيو للفيديو ديريكتومون. دونك اللي تيشرح هاد البارتي فوالا. دونك سي سا نمشيو لهادوك لي روكيت باش نديروهم افيك دي طابلو صافي. دونك الى عندنا هاد الروكيت باغ اكزومبل اللي قلنا ديجا في الفيديو اللي قلت لكم ديجا درناه كو خاصك توجور ملي غتجاوب على لي روكيت خاصك تشوف تقلب على لي طابلو كي اونتر دو لا روكيت وتقلب على لي زاتريبي. بالنسبه لي طابلو قال لك هنا دوني لي نيميرو دي برودوي دونك دو مارك ابل اي دو بري. دونك كيما تشوف عندك غير ان سول طابلو. دونك الا رجعتي هادوك لي طابل ولا هادوك لي غولاسيون عندك 1 2 3. دونك تشوف بلي شكون اللي داخل سي برودوي. وبالنسبه لي زاتريبي سي لي نيميرو فوالا. دونك غتشوف بلي قال لك ici دو مارك ابل دو بري سميتو هذا سي كونديسيون. هادشي راه داخل في ان كونديسيون. اوكي دونك هادو داخلين في كونديسيون. بون ما عليناش نشوفو ان اكزومبل. هنا الا عندنا في الباز دوني مستوكين هادشي باغ اكزومبل. دونك هادو هما لي زين ابليت ديالنا. دونك غنجيو باش نجاوبو على هادشي نقلبو على نبداو بالبروميير كونديسيون سيتادير غنديرو واحد ريستريكسيون. دونك ريستريكسيون غنقلبو على هادوك اللي عندهم المارك ابل. اوكي دونك سي كوم سا. هادي دابا سي ار 1. دونك ابري سا غنمشيو نقلبو توجور اش بغينا في البرودوي نخدمو البرودوي. دابا نمشيو للدوزيام كونديسيون اللي هو هذا. نمشيو للدوزيام كونديسيون هادوك اللي عندهم انفيريور ا لو بري انفيريور ا 5000. دونك غيعطينا هاد الان ابليت. اوكي دونك دابا هذا سي ار 2. اوكي دونك هذه هي لا ريلاسيون ار 2. et maintenant on va travailler على هاد سميتو باش نقلبوا على لي نيميرو دو برودوي دو مارك ابل. دونك بويسكو قال لك خصو يكون مارك ابل ويكون لو بري انفيريور ا 5000 خصنا نديرو سميتو خصنا نديرو لونيون اونتر هاد ار 1 و ار 2. نديرو لانترسيكسيون عفوا ماشي لونيون. فوالا نديرو لانترسيكسيون ما بين هذا وهذا ونشوف واش كاين شي حاجه كتريبيتا ايسي. بون عندنا لي زين ابليت هذا وهذا مختلفين. دونك الريزولتا سي نول. دونك سي زيرو. ما عندناش ديك دونك يا با دي برودوي دو مارك ابل اي دو بري انفيريور ا 5000. اوكي دونك بالنسبه لهاد ليكزومبل الا هزينا هاد لي زين ابليت. بون نشوفو دابا افيك واحد الاخر ان اوتر طابلو زدنا فيه ولا ان اوتر سميتو اوتر دوني زدنا فيه هاد الان ابليت. دونك ملي غنبدلو في لا ميثود ديال سميتو لا ريبونس. دابا نخدمو نديرو غير سميتو نديرو هاد نخدمو ما نديروش لانترسيكسيون. اوكي نديرو اوترومون. دونك عندنا دابا الار 1 سي لا ميم شوز كيما درنا افون. دونك غنمشيو نقلبو على هادوك اللي عندهم المارك فيها ابل. اوكي دونك هاد غيبقاو عندنا نديرو ريستريكسيون. دونك ما يبقاش عندنا الاول. ابري غنخدمو على هذيك الار 2 نيت. اوكي هاد دابا هادي سي ار 1. هادي هي الار 1 غنخدمو عليها نيت باش تعطينا الار 2. دونك هادي هي الار 1 توجور ديك الريزولتا ديال بروميير كونديسيون. دونك غناخدوها غنخدمو عليها باش نديرو دوزيام كونديسيون. دونك فوالا عندنا الار 1. دونك نديرو واحد ريستريكسيون على هاد الريلاسيون. دونك غتعطينا سميتو تعطينا الار 2. فوالا وفي الار 2 غنشوفو هادوك اللي عندهم لو بري انفيريور ا 5000. دونك غيبقى عندنا هذا فوالا. دونك ملي يبقى عندنا هذا خصنا دابا نشوفو لي نيميرو دو برودوي. سيتادير نديرو واحد سميتو نديرو واحد بروجيكسيون.
دونك فوالا بالنسبه لهاد البارتي في الاس كي ال ممكن تجمع هادوك لي دو كونديسيون غدير مارك ايغال بري انفيريور 50 ودير اند هذيك وتكمل. دونك هنا سي بري باردون هذا سي بري. دونك خصنا نحيدو هذا اوكي بقى غير بري انفيريور سميتو فوالا سي كوم سا نحيدو هذا. دونك تبقى عندنا غير بري انفيريور 5000. دونك باردون. وبالنسبه كما قلت لكم في الاس كي ال ممكن تجمع هذوك لي دو كونديسيون في خطره واحده منيت ودير ريستريكسيون في سميتو في سطر واحد. دونك ابري في لافان نديرو سميتو نديرو هادي على هذيك ار 2. دونك ار 2 هي هادي اوكي سي سا ار 2 هي هاد الريزولطا. on va prendre سميتو on va prendre les numéros de produits. donc c'est ça la réponse. donc c'est S بالنسبه لهادوك لي دوني اللي عندنا. دونك نمشيو للدوزيام. دونك كاين عندنا الدوزيام. بالنسبه للدوزيام قال لك دوني لي نيميرو دي كليون. اوكي عندنا كليون ayant acheté un produit. اوكي عندنا un produit de marque Apple. اوكي de marque بالنسبه للمارك خاصها تكون Apple. دونك هذا سي كونديسيون. اوكي تنبداو توجور بلي كونديسيون. اوكي ملي تبغيو تجاوبوا على شي حاجه الا كاينين دي كونديسيون خصكم تبداو بهم حيت هما اللي تيقللوا من لو طون ديكزيكسيون انسي دو سويت. دونك نجيو الى عندنا دابا هاد ليكزومبل ديال سميتو ديال في البرودوي. هذا برودوي هذا الريلاسيون ديال البرودوي. اوكي عندنا هاد لي زونغيسترومون. نجيو دابا نديرو ريستريكسيون نقلبوا على ابل. توجور تنبداو بريستريكسيون لي ريستريكسيون اللي تنبداو بهم توجور. دونك ابري غنشوف اش بغيت. دونك بغينا لي نيميرو دي كليون. لي نيميرو دي كليون بون بالنسبه للنيميرو دي كليون غنشوفو فين واش كاين في سميتو حيت هاد اشا هاد اشتيد سا في دير كو خصنا نخدمو بهذاك الريلاسيون اشا اوسي. دونك عندنا بروميير ريلاسيون دوزيام ريلاسيون هنا تروازيام ريلاسيون. مي هاد اشا الا فيها هاد النيميرو دي كليون بلا ما نمشيو لهذا صافي on va exclure ça. donc ici le cas. donc بالنسبه لهاد هادي بعد الريزلت ديالها سي سا غتعطيك هادشي. دونك كنسو داكشي ديال ابل ديجا راه درنا هادي. بون دابا نجيو نشوفو كيما قلت لكم. دابا بغينا نيميرو دي كليون. لي نيميرو دي كليون فين كاين نيميرو دي كليون. اوكي دونك هنا سي لي برودوي اصلا. دونك لي اي دي فوالا. دونك تلقاو هنا الاي دي دي كليون. دونك هذا سي اشا بالنسبه لهاد لا ريلاسيون سي اشا. اوكي اللي فيها اي دي كليون اي دي برودوي دات اي كونتيتي. بالنسبه لهادي سي برودوي بيان سور. اوكي برودوي. دونك ici قلت لكم عندك ريلاسيون 1 acheter c'est-à-dire achat. خصنا نشوفو في لا ريلاسيون achat وعندنا هنا كليون بغينا نيميرو دو كليون. اوكي puisque عندنا في l'achat un clé étrangère et des clients ou un clé étrangère et des produits. donc ici صافي غنمشيو هنا ناخدو الاي دي ديال الكليون من هنا صافي ما نمشيوش للريلاسيون ديالو. دونك سي بور سا on va faire jointure entre هاد لي دو باسكو عندنا ici le clé première وعندنا ici clé étrangère. donc on peut joindre هاد لي دو. donc on va faire une jointure avec cette condition là. voilà وكتعطينا هادشي. دونك غنشوفو ça et ça. ok جمعوا هذا معنا. دونك غنديرو هاد لا كونديسيون. donc c'est ça la condition de jointure. ok خص ال des produits égal à des produits. donc بالنسبه ل R1 اللي قلنا هذه هي R1. donc c'est un seul relation ديال سميتو produit. ok parce que درنا restriction. و فوالا. دونك دابا عندنا الفونت. بالنسبه للفونت راه بقات هي هذه النيت. دونك تديرو جوانتور اونتر هاد لي دو وقلنا يعطينا دونك هاد لا طابل. دونك ملي غنديرو جوانتور يعطينا هاد الريلاسيون ار دو. دونك سي سا جوانتور اون سويفون هاد سميتو هاد كونديسيون دو جوانتور. فوالا دونك هادي جوانتور ناتوريل باسكو عندنا ايكاليتي. دونك après ce qu'on va faire خصنا نجاوبو على الكيستيون سي
les numéros des clients. Donc il faut chercher les numéros des clients. Pour chercher les numéros des clients, toujours sans déro la projection, donc on PRI, on a retrouvé l'attribut. Voilà, c'est ça le résultat. Donc c'est ça, les questions.